كل الدنيا تتعامل معها على أنها وسيلة وليست غاية. فإذا فتح الله عليك في المال أو فتح الله عليك في أي مجال مجالات الحياة، فأنت توظف هذا الأمر الذي فتح الله به عليك أن توظفه للدار الآخرة. وهكذا فعل الصحابة، كانت الدنيا في أيديهم ولم تكن في قلوبهم، كانوا يوظفون الدنيا بكل مكتسباتها. سليمان عليه السلام أتاه الله الملك، ملك لا ينبغي لأحد من بعده، ومع ذلك قال الله عن نعم العبد إنه أواب. فوظف هذه الدنيا بكل مكتسباتها للدار الآخرة. ولذلك إذا فهمنا هذا فهمنا لماذا الله سبحانه وتعالى يأمرنا بالعمل حتى آخر لحظة في حياتنا. إذا قامت الساعة على أحدكم وفي يده فسيلة فليغرسها حتى آخر لحظة وأنت تعمل، لكنك تعمل ليس لأجل الدنيا، وإنما تعمل لتوظف الدنيا بكل مكتسباتها للدار الآخرة.